انت رح تيجي لحالك على الاردن ولا هي معك؟ قوم قوم نزي. احنا نلعب ويا انس في الجولة الفاصلة. هذه هي الجولة الفاصلة. شوفي اسمعيني، ركزي بالكدا، ركزي اسمعيني. بس ممكن تبعدي عن الشاشة، لانه انا كل ما تيجي انا بتلبك بستحي. بعدي عن الشاشة. okay هيك تمام. يا بنتي الجولة الفاصلة عادي ربحنا. شوفي score و. كبسوا كبسوا يا جماعة. mix سهران مع بنات. خليه صحتها معاه، ايش دخلك انت؟ فتان انت اليوم، انت اليوم موضوعك في التيك توك فتان، يوم تشيل الونات ويوم فتان، شو موضوعك انت؟ لا والله لا والله لا والله. يا ريت. يا جماعة راهي جولة فاصلة. التكبيس يفجر الشاشة. أمس انت نعم؟ شو بتعملي بحياتك؟ شنو قارية؟ marketing، تسويق. marketing، تسويق. يعني هذه تقدر، اما باش ندخل في فهمت بابو، فهمت من غير ما نكمل لك الموضوع، فهمت؟ شنو هي؟ هو كيف تساعده انت كزوجة مستقبلية في الحياة، يعني marketing وتسويق. يا جماعة هدية ب10000 في الجولة الفاصلة. جيه صالح راهو، جيه صالح.